السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. العم محمد هذا حصلت له قصة عجيبة، قصة عجيبة. اتصل به أحد أبنائه من أين؟ من اليمن. قال له: يا والدي، طفلتي الصغيرة عمرها 4 سنوات. طفلة صغيرة عمرها 4 سنوات يا إخوان. قال: يا والدي، الآن هي مصابة بسرطان في الدم، ونحن نراجع بها المستشفيات هنا في اليمن. فعزم هذا الرجل العم محمد، عزم على أن يذهب ويزور ابنة ولده الطفلة الصغيرة، فذهب إلى اليمن. وصل إلى اليمن وراجعوا بها المستشفيات. يقول الشيخ رعد يخبرني، يقول: في ليلة من الليالي هذا العم محمد كان نائما بجوار الطفلة الصغيرة أم 4 سنوات المصابة بسرطان في الدم. يقول: ففزعت الساعة 3 ليلا، الساعة 3 من آخر الليل. قامت البنت وذهبت إلى جدها، قالت: يا جد، يا جد. طفلة صغيرة يا إخوان 4 سنوات، قالت: يا جد. فجلس الجد العم محمد قال لها: ماذا تريدين؟ قالت: يا جد، أنا شفت حلم، تحلمت رؤيا. قال: وماذا رأيت؟ قالت: يا جد، رأيت في المنام أنني أذهب وأطوف بالكعبة، أنني أذهب وأطوف بالكعبة وأقبل الحجر. تقول: أبوس الحجر، أسلم على الحجر، أقبل الحجر يا جد. قالت: ثم أشرب من زمزم فيشفيني الله. تقص الرؤيا على جدها. فقال هذا الجد في الصباح أخبر والد الفتاة ولده، قال: البنت رأت رؤيا عجيبة البارح، رأت كذا وكذا، أنها تطوف بالكعبة وتقبل الحجر الأسود وتشرب من زمزم. قال: يا والدي، هذه طفلة صغيرة ونحن نراجع بها، وأنت تعلم الآن إذا أردنا أن نسوي جواز وكذا من الأمور هذه متعبة وتكاليف، هذه طفلة صغيرة. قال: هذه رؤيا حق، وأنا على يقين. يقول العم محمد: اسمع، وأنا على يقين أن الله يشفيها، وأنا سأجتهد بالمال وبما أستطيع أن تذهب هذه الطفلة إلى مكة للعمرة. وبالفعل أيها الأحبة، هذه الطفلة الصغيرة صاحبة 4 سنوات استطاع جدها أن يستخرج لها تأشيرة زيارة، وجاء هو وزوجته جدتها، جاءوا بالحفيدة، واتصل بالشيخ رعد الذي يخبرني بالقصة. اتصل به قال: يا شيخ رعد، حصل معنا كذا وكذا وكذا، وأريد منك أن تستقبلنا وتكون معنا في العمرة وكذا. فرحب به الشيخ رعد. وبالفعل أيها الأحبة، جاءوا إلى المملكة العربية السعودية ووصلوا واستقبلهم الشيخ رعد. قال الشيخ رعد: والله يا شيخ أنني استقبلتهم وذهبت بهم إلى بيت الله الحرام. يقول الرجل كبير في السن والمرأة كبيرة في السن، الطفلة الصغيرة ما تستطيع تمشي كثير. يقول: أنا حملتها بين ذراعي. يقول الشيخ رعد: أنا حملتها بين ذراعي، يقول، وكنت أطوف بها وجعلتها تقبل الحجر، ثم بعدما انتهينا من الطواف ذهبت بها، يقول، وأسقيناها من ماء زمزم. من هو الشيخ رعد؟ أين هو الشيخ رعد الذي يخبرني بالقصة؟ الشيخ رعد معنا الآن في المسجد. تعال يا شيخ رعد، تفضل لتكمل هذه القصة للإخوة. أنت حملت الطفلة بين ذراعيك وطفت بها حول الكعبة المشرفة، طفت بها يا شيخ رعد حول الكعبة المشرفة، وأسقيتها من زمزم
أكمل يا شيخ رعد للإخوة ماذا حصل بعد ذلك. أريدك أن تعيد منذ أن اتصل بك الشيخ العم. جزاكم الله خير شيخ قاسم، بارك الله فيك. لما اتصل علي هذا العم محمد قد توفي قريب رحمه الله وغفر له وجميع موتى المسلمين، اتصل علي واستقبلته بفضل الله عز وجل، وذهبت أنا وهو وهذه الطفلة الصغيرة إلى مستشفى الأورام، وأعطينا الدكتور التحاليل والكشوفات، وفحص لها فحص آخر وقال فعلا البنت عندها سرطان. فقلنا يا دكتور أعطينا مهلة ونعود إليك إن شاء الله عز وجل بعد أيام. فأخذت هذه الطفلة مع جدها وجدتها، ذهبنا إلى الحرم وطفنا ببيت الله العظيم العتيق، وجعلنا هذه البنت تقبل الحجر الأسود بفضل الله عز وجل، وأسقيناها من ماء زمزم وغسلناها به، وعدنا إلى جدة وذهبنا إلى هذا المستشفى وقلنا يا دكتور خذ تحاليل من هذه البنت مرة أخرى. قال يا جماعة أنتوا جيتوا أمس ما يحتاج، عندها سرطان. طيب يا دكتور خذ مرة ثانية، الخير إن شاء الله. وسحب من هذه البنت عينة أخرى وقال تعالوا بعد 4 أيام. جينا بعد 4 أيام، دخلنا على الدكتور، بشر يا دكتور. الدكتور انبهر وقال أسألكم بالله ماذا فعلتم؟ قلنا والله الذي لا إله إلا هو ما هو إلا في بيت الله الحرام، طفنا وسعينا ببيت الله الحرام، شربنا من ماء زمزم لما شرب له، جعل الله فيه الشفاء. فقال الدكتور هذه البنت الآن لا يوجد عندها ولا خلية سرطانية. فسبحان القادر فلا إله إلا الله سبحانه وتعالى. إن في ذلك لآيات، إن في ذلك لآيات لقوم يوقنون. قال الدكتور والله ما بها من بأس، لقد ذهبت كل الخلايا السرطانية لما قال العم محمد إني على يقين من الله أن الله يشفيها. اليقين يا إخوان. اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها يا رب العالمين.